نتمنى تكونوا كاملين بكل صحة وسلامة، ورمضان مبارك كريم بالصحة والعافية. بغيت نهضر معكم اليوم جبت لكم موضوع اللي مهم وبزاف الناس كيسولوني لقى لي كومونتير. نادين نتوما في فرنسا غادي يبقى عندكم الحظر حتى ل24 جويي. هذا غير صحيح. فانتم عارفين أن فرنسا غادي يبدا الديكونفينمون بروغريسيف لو 11 ماي. يعني ماشي غنخرجوا في دقة واحدة، غادي نبداو نخرجوا بيان سور غادي نبقاو نديرو لي ماسك، غنبقاو نردوا البال الناس اللي نخرجوا ما نوقفوا حتى شي واحد. الناس اللي خدامين اللي كانوا في التيلي ترافاي غيبقاو في التيلي ترافاي. وكيف كتشوفوا معايا هذه هي الخريطة ديال فرنسا. ف هاد لي زون اللي هما اون روج راه غادي ابارتيغ دو 11 ماي ما غاديش يخرجوا كلشي. يعني حتى بالنسبة لنا حنا في المدارس راه صيفطوا لينا واحد لافيش معاها، وصيفط معاها لا ميري ولا ميري ولي بريفكتور هما اللي يديسيديو شكون الدراري اللي غادي يمشيو للمدرسة وشكون الدراري اللي ما غيمشيوش للمدرسة، والمدرسة اللي غيحلوا والمدرسة اللي ما يحلوش. فالمدرسة إلا كانت غادي تحل خاصها ضروري تكون عندها لي غيغل اللي تفرضات في الحكم، وخاصها تكون ترد البال. يعني خاصها ضروري أن كل قسم يكون فيه غير 10 حتى ل15 تلميذ، ولي هادوك لي زونسينيون الناس اللي مسؤولين في المدرسة كلهم يكونوا دايرين لي ماسك. شي حد الدراري ما خصهمش يتوجوا بعضياتهم. وكيف كنت ذكرت واحد الفيديو قبل، ف ابارتيغ دو هادوك لي كوليج كلشي غيديروا لي ماسك، لا تلاميذ ولا الاساتذه. ولي ليسي بالنسبة للمدارس العُليا يعني لي فاك راه ما غيحلّوا حتى ولا حتى لسبتمبر. هادشي باقي فلو، يعني كلشي باقي فلو في فرنسا. ولكن دابا حنا اللي عرفنا أن لو 11 ماي غادي يبداو يحلّوا المدارس، والناس اللي غادي يمشيو يمشيو يخدموا. أما الناس اللي كيديروا التيليترافاي راه غيبقاو يديروا التيليترافاي. فكيف قلت لكم هاد الزون اللي فيهم الغوج هادو هنا راه غادي يبقاو أنهم ما غاديش يتحلّوا في خطرة واحدة. الناس اللي عندهم هكا أورانج في les villes ولا départements اللي sont orange راه هُما يعني نقولوا qui sont moins touchés بهاد الفيروس. أما les départements اللي كنشوفوا هنا بالvert راه هُما اللي عندهم أقل نسبة الحالات اللي تسجّلات ديال الإصابات. فصراحةً حنا قلت لكم راه في المدارس صيفطوا لينا أننا غادي عمّرنا لي فيش وصيفطناهم، ومن بعد غادي نعرفوا شكون التلاميذ اللي غيمشيو للمدرسة وما غيمشيوش باش ما يخرجوش كلشي. و فرنسا دارت هاد حالة الطوارئ، خلات حتى سميتو حتى le 24 جويي. كيف ما شفتوا علاش؟ لأنهم صراحة شافوا أن الحالات بدات كتهبط. يعني الحالات ديال لي مور اللي تسجلات في هاد لي dernière انفو يعني في 24 ساعة 135 حالة، يعني ماشي بزاف. الحالة بدات كتهبط، ولكن راهم مازال خايفين لا تكون واحد دوزيام فاغ. الدوزيام فاغ شنو هي؟ الدوزيام فاغ يعني أن الحالات تقدر تصاعد حيت الناس غيبداو يخرجوا. ملي الناس غيبداو يخرجوا خاصهم إلا ما احترموش اللي لازم أنهم يحترموها باش يخرجوا، نقدروا عاوتاني نرجعوا عاوتاني الconfinement. يعني نقدروا نرجعوا عاوتاني أننا نرجعوا الحظر في الدار. فكيف ما شفتوا ال11 ماي غتبدا، يعني غيبداو à partir de 12 ماي. يعني certains élèves يقدروا يمشيو les écoles، ولكن مع mesure يعني nécessaire وخاصهم دائمًا يردوا البال. بالنسبة لهذا كيما شفتوا راه الناس يعني ملي بدات هاد الحالات يعني ديال الفيروس. يعني دابا راه في فرنسا شي 62,000 ديسي اللي تسجلات في فرنسا كاملة، يعني ماشي ساهلة. وبالنسبة الناس اللي كيهضروا على قبل بالنسبة حالة الطوارئ، شناهي حالة الطوارئ؟ هي أن غادي تبقى هادوك اللي غايقلوا هادوك لي ميزور اللي واخداهم غادي يبقاو حتى ل24 جويي. يعني تنقدروا كيف قلت لكم نرجعوا هاد الكونفينمون غادي يتحل. الديكونفينمون ملي غادي يتحل وإلا الناس ما احترموش هادشي يعني غادي لي ماسك غادي يوليو مفروضين وشحال من حاجة، راه نقدروا نرجعوا للconfinement. وهاد حالة الطوارئ شناهي؟ حالة الطوارئ تبقى حتى 24 جويي. يعني ما غاديش الناس يقدروا يبقاو يخرجوا في العشية في الليل، يعني غيبقاو دائمًا رادين البال. يعني ما غاديش يحلوا هادوك لي غيستون لي كافي، يعني ما غاديش تحل شحال من حاجة. هذه هي حالة الطوارئ. يعني ديال لا كريز سانيتير. هادشي اللي بغيت نشرح ليكم.
ماشي الconfinement ماشي الحجر الصحي، الحجر الصحي غيتحل le 11 mai progressivement كيف ما قال monsieur إدوار فيليب في هذاك اللقاء اللي كان ديال البرلمان، الاجتماع اللي كان في البرلمان هذا لو 15 سميتو لو 15 أفريل. وكان واحد الاجتماع آخر هاد نهار السبت يعني يعني البارح، فهضروا فيه الصراحة على بزاف النقاط. منهم هاد الprolongation ديال les crises sanitaires، ومن بينهم هضروا على واحد لا كارت اللي غادي تكون عند أي واحد، لازم أنه غادي تعمم هاد لي تيست، خاص الناس كلهم يديروا لي تيست، وغياخدوا واحد لا كارت بحال لا كارت ديدونتيتي. كارت ديدونتيتي يعني خاص ملي يوقفك البوليس ضروري أنك تخرج بلاتيستاسيون من دارك باش تتقدى. إلا وقفك البوليسي خاصك توري هذيك لاكارت اللي عطاتها لك الدولة. هذيك لاكارت يعني أنك درتي التيست ولقاوك بوزيتيف ولا نيجاتيف. ولا لقاوك بوزيتيف تمشي كيديروا واحد بحال لونكيت ديال لابغي. لونكيت هما خصهم يعرفوا مع من كنتي ومع من تلاقيتي آخر مرة باش يقدروا يحصيو هذاك المرض ما يتعممش عند الناس كاملين. فصراحةً هي مزيانة علاش؟ لأنه خاصهم يعرفوا هذاك المرض خاصو نقولوا حنا باغيين خاصو يتقطع من جذر. يعني ما خاصش شي حد هذاك يعني آخر مرة تلاقيتي معاه كلشي غادي خصهم يعرفوا شكون مع من تلاقيتو مع من جلستِ. وإلا كانت حالة بوزيتيف راه غادي إما يديوها لوبيتال إلا كانت عندها يعني الحالة ديالها خطيرة. أما إلا كانت الحالة ما كتستدعيش أنها تمشي لوبيتال راه غتمشي غادي يديوهم لي زوتيل اللي ديجا راهم ريزيرفي بوغ لي مالادي اللي كو en l'état stable. يعني ما كيحتاجوش لواحد الغينيماسيون ولا حتى محتاجين زعما أنهم يكونوا في لي زوبيتو. و ضروري أنهم هضروا أن لي ماسك غادي يوليو اوبليجي في أي بلاصة تمشي لها، وخصوصًا في لي ترونسبور en commun. يعني ضروري أنك ما تاخد ترام ولا ما لو بوس ولا أنك تمشي تخرج باش تخدم، ضروري خاص تكون عندك لي ماسك. فراهم إن شاء الله غدا lundi 4 ماي لي ماسك كيتباعوا بارتو في لي كارفور في ليدل في انترمارشي في غران سيرفاس. يعني ديستريبيسيون غتبدا لا فونت à partir de demain. Bon j'espère qu'on مي إن شاء الله غادي يبداو من غدا، يا إما لي ماسك نورمال ولا ماسك افيك دي تيسو لي لافابل يعني نقدروا نديروهم حنا كاملين. كيف ما شفتوا هما حتى لي كارفور كلشي قالوا بانهم كاين عندهم لي ماسك. وكن فوالا كنتمنى من الناس ما يمشيوش كاملين يعني ياخذوا بزاف لي كونتيتي. يعني ناخذ واحد ولا جوج كافي بالنسبه للبيرسون باش تكون يعني تعمم على الجميع الناس كلهم يستافدوا منه. فكيف قلت لكم فالدولة يعني بدات غادي تزاد في لي تيست ديال هاد الفيروس باش تعرف الناس كاملين، وباش يكون واحد الحد ديال داك المرض ما يبقاش ينتشر. يعني يقلبوا الناس اللي مرض يديروهم في لي زوطيل ولا اللي في لي زوبيتو، والناس الاخرين يعني باش واحد القضيه كيف ما هضروا فيها يعني باش ان ليطا يعني فرنسا ما تبلوكاش والناس يقدروا يخرجوا، ولكن تكون حمايه للفرنسيين والشعب كامل. و تحدد لو بري ديال لي ماسك من 5 10، يعني غتكون من 58 سنتيم. يعني صافي فاصلة 58 سنتيم حتى ل10 €. فوالا يعني كيف قلت لكم الناس إن شاء الله ما ياخدوش بزاف، يعني تكون واحد فوالا كل واحد ياخد لا كونتيتي نورمال باش ما تكونش واحد يعني ما يكونش واحد الاحتكار في السوق. بالنسبة هاد الشي اللي كاين و بالنسبة للحدود حتى هما راه هضروا عليها بأنهم غادي يبقاو مسدودين جوسكا نوفيل اوردر. مي اكسيبسيونيلمون كاينين شنقولوا كاينين رحلات اللي بداو كيتنظموا افيك رويال ماشي رويال افيك اير فرانس اللي حلاتهم. غيبداو من لو لوندومان ديال الديكونفينمون. يعني لو 12 ماي غتكون اول رحله اللي غتجي من الجي لباريس شارل دوغول. وغادي تكون واحد الرحلات ناسيونال غيكون ما بين بغيست بوردو وباري باش الناس يقدروا انهم يتنقلوا اللي محبوس في شي مدينه ماشي هو مدينته فين كيسكن. ولكن ضروري كنحكر على هاد القضيه. اي واحد بغى يفوت المدينه هو فين ساكن ب 100 كيلومتر ضروري اتيستاسيون
باش أنه يقصد إما يسافر بواحد attestation أنه مريض، أنه هاذيك دارو اللي يعني غيمشي المكان أو المنزل الاستقرار ديالو المعتاد، أو أنه غادي يمشي عند الطبيب ولا شي حاجة، يعني ما يفوتش 100 كيلومتر من 100 كيلومتر من المكان فين أنت ومن السكن ديالك، وبيان سور افيك اتيستاسيون دو ديبلاسمون. أما بالنسبة للحدود انترناسيونال كيف قلت لكم، راه كاينين واحد الرحلات، يعني غتكون حالات في الشهر ماشي كافيين. فلذلك الناس اللي أنهم محبوسين في المغرب، في الجزائر، في تونس، خاصهم يمشيو عند أقرب قرى ديال فرنسا، ويقدموا أنهم عندهم اتستاسيون، عندهم نقولوا عندهم لا كارت سيجور، ولا عندهم دوبل ناسيوناليتي فرونسيز، ولا عندهم ورقة ديال أنهم خدامين في فرنسا، ولا عندهم عقد الكراء أنهم ساكنين في فرنسا. يقدموا كاع لي جوستيفيكاتيف باش أنهم يتمكنوا أنهم ياخدوا بلاصة في الطيارة باش أنهم يجوا لفرنسا، لأنه غادي يكون الناس الأولين اللي غادي يجيو هما الناس اللي خدامين هنا واللي ساكنين هنا، يعني باش يرجعوا للمكان فين هما ساكنين. وضروري كندفعوا لي دوسي وكنتسناو، ما غادي يكون واحد التعطال، لأنه كيف قلت لكم 10 الطيارات اللي غادي يجيو ماشي بزاف، وماشي ضروري ماشي غتكون كتعم الناس كاملين. وفي الطائرات اللي غيجيو راه غير الشركات ديال اير فرانس، وغادي يكون بيان سور افيك لي ميزور نيسير، يعني ما غاديش يكون واحد حدا واحد في الطياره، غيكون دائما كيحترموا المسافه القانونيه، نقولوا لي جاست بارير ولي ماسك بور توس. ويا ربي يوفقنا ويوفقكم، يا ربي يجمع كل واحد مع عائلته ان شاء الله بالتوفيق. كنتمنى انني نكون درت واحد الاطلاله شامله على الموضوع، كيف يعني كله هضرت شنقول على النقط كاملين. بصراحه كنت نكون جاوبت على الاسئله ديالكم. غادي لكم السلام عليكم، والى فيديو قادم ان شاء الله. و خليكم نخليكم في حفظ الله ورعايته، والسلام عليكم اخوان الاخوات.